سلام خوتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. انا اليوم حبيت ندير معاكم كيكة تاع برتقال تاع تشينا. d'accord خوتي، هنا درت السكر، هنا درت حبيبات قسمتها تاع تشينا، bien sûr غسلتها وسقمتها، وهنا جوج باي تاع ياوت. حبيت ندير وحده ما فيهاش سكر كما يقولوا وفيها crémé، واحد الفرينة، واحد noix de coco، زوج سكاير تاع الاخر، parce que noix de coco ثقيل وفيها الزيت وفيها الاخر، وال citron تاع الاخر هاوك كيف كيف كيما تحبي ديري. d'accord خاوتي، وشوية ملح هنايا، والاخر les zestes هذاك تاع تشينا، وثلاث بيضات، والاخر نص كاس تاع السكر. d'accord خاوتي. déjà بديتها ومن بعد حبست، ما نحبش ندير بزاف البروي خاوتي. d'accord c'est pour ça دوك نكمل شوية، ما حبيتش ندير البروي. d'accord خاوتي، وهنا درت تاع تشينا. d'accord نص كاس تاع تشينا عصرتو، وحبه تشينا ما وصلتش حبه تشينا، ودرت لها نص كاس تاع السكر، وخليته درك هذا باش نسقي به الكاطو هذاك ان شاء الله كي يطيب. d'accord خاوتي، ولا خاوتي كي يطيب ان شاء الله. انا ناقصه الضو هنايا، c'est pour ça يجيني كلش كحل، راهي تبان صفرة وبصح لا غالب. d'accord خاوتي، الضو هادي ماهيش مليحة. ولا درك كي طيب ان شاء الله نوريها لكم. ميرسي. ولا خاوتي انا رجعت عندكم كي طابت. voilà انا حبيت نشربها قدامكم شوية هكايا. voilà خاوتي، هاي تشرب. voilà خاوتي، voilà خاوتي ان شاء الله تعجبكم. voilà مع les fruits تاعها. d'accord خاوتي، دوك نقسمها لكم. d'accord voilà خاوتي ان شاء الله تعجبكم. Merci.